ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللحظ والكفن إن الغريب لأحق للغربته على المقيمين في الأوطان والسكن لا تنهرن غريبا حال غربته الضر ينهره بالذل والمحن سغري بعيد وزاد لن يبلغني وهوة ضافة والموق يطلغني ولي بقايا جنوب لست أعلمها ولي بقايا جنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلم ما أحلم الله عني حيث أمهلني وقد تماتيت في ذنبي ويسطرني تمر ساعات أيامي بلا ندم نعم هذا ما نراه الآن في شباب الإسلام والمسلمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العليم العظيم تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن أنا الذي أغلق الأوام مشتهدا على المناصي وعين الله تنظرني يا ذلة كذبت في ضفلة ذهبت يا حسرة بخيت في القلب تحرقني دعني أنوح على نفسي وأندبها وأكتب ضغر بالتذكير والحزن دعني تعدني يا من كان يعدلني لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني دعني أسخ دموعا لم تتاع لها فالعسى عبرة منها تخلصني كأنني بين تلك الآل منطرحا على الزراش وعيديهم تقلبني كأنني وحولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني وينجبني وقد أدوا بطبيب كي يعالجني ولم أرى الطبيب اليوم ينفعني والشد نزغي وصار الموت أجزبها من كل أبخ بلا رفك ولا هوني واستخرج الروح مني في تغررها وصار ليتي مريرا حين غررتي وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس وجدت في شغ الكفن ولا قبل ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأودعوني على الألواح منطرحا وصار فوقي خرير الماء يوظفني ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم هكذا هي الحياة التي نعيشها مهما عاش الإنسان فلابد من الرحيل مهما طال العمر فلابد من دخول الكبر